مرحبا وسهلا في كل هالرياض وكل هالسعودية، تفضل سمعنا قصيدك. رامت كذا عندي قصيدة تقول سلامي على اللي خبر على الصديق فراش، والله باللي تضيق لندم السيمة حاشمها، يودى بين خوذة من دم صوت الجيش، يلوبها لوب الحياة في محاجرها. سلامت قصة أبيك. صح لسانك، شكرا لك، يعطيك العافية على أدائك وعيونك الطيب. شكرا لك.